واخيرا تكملة قصة توكا بوكا. طق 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 طق. مين بابا؟ مين مع الباب؟ خير يا بذرة. البذرة هاي بتطلع لكم البيت. آسف، صاحبة البيوت كلهم، وقالوا لي اروح اخذ منكم البيت لان انتم ما دفعتوا الايجار، صار لكم سنتين ما ادري اكثر ما دافعين. يلا برا برا. yes، بهرب، ما يدخل فيهم. قال لك ما يدخل فيهم غير تفلسف. يلا برا برا، صار لكم سنتين ما دافعين. يلا برا برا. انتي منو عمود؟ مو على اساس طلعنا شردتي من البيت؟ جابك بعد حبي يا ذكية، روح امك. صرت صاحبة العقارات والبيوت كلهن. يلا طلعوا طلعوا طلعوا، وذيك شدت وعافتكم وخلصت فلوسكم. يلا برا برا برا، يلا برا برا. تعالي كلمينا برا. تطرديني من بيتي؟ اي والله بيتي، شو ما دفعتي بيه. امشي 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 بابا، امشي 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 امشي. والله ما امشي. ما تمشي مكانك يعني؟ بعد راح اجي مو بالطيب من شعرك. اي اي، شعري وجه. لا والله، لا شعري ولا مو شعري. يلا برا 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 برا، لا اشوفكم جايين وهدومكم هاي راح نبيعهن عمود ناخذ لان انتم ما دفعتوا. يلا برا برا برا، يلا bye، ما يدخل بيتكم احسن، تركتكم مع نفسكم. ايه عالم بالاخلاق، شايفين نفسهم، شايفين نفسها عليهم، بالاخير شردت منهم. ايه اصلا شو اسوي بهذا البيت؟ بيتي احلى حتى لو اصغر بس احلى. هوس راح. يلا اخرج من وجهي. شو اسوي بالبيت؟ احسن لو اروح اسوي ال shopping. خليني البس هاي حلوة. راح اروح اسوي، راح اروح ال shopping، راح اشرب لي مي. بسم الله بسم الله. اروح اعطيه بالمي. عطشانة. okay، راح اخذ لي شاخر. راح اسوي، oh my god، راح اسوي للناس، ما ادري شلون، بس راح احكي. اريد هذا بعد واريد بس. كم حسابي؟ لا لا، هذا مجاني خصم لانك اول زبون. شكرا. ما شاء الله ايش قد جايبة هاي، احس 200. المهم هاي ايش قد؟ 100. هاي 200، خذي الباقي. اشكرك، عفوا، bye بايات. وبس كذا خلص الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. bye. اذا تردون اكو نوع قصص، اكو قصة براسي راح اسويها، قولوا لي.